أعزائي طلبة وطالبات الثانوية العامة الصف الثالث الثانوي، أهلا وسهلا بكم. النهاردة هنحل مواقف الدرس الثاني من كتاب برافو صفحة 75 و 76. في المواقف أنا هقول الحل الأساسي على طول علشان ما نضيعش أو ما نطولش وقت الفيديو. السؤال الأول بيقول لك Vous demandez à votre ami quel objet on apporte pour le cours de sport. يعني انت بتسأل صديقك ايه الاشياء quel objet ما الاشياء اللي بنحضرها apporte يعني يحضر علشان حصة الرياضة اللي هي حصة الالعاب. يعني كيسك إيل دي هو هيقول لك ايه بقى على الحاجات اللي احنا لازم نجيبها معانا. هيقول لك il faut un maillot et des baskets. يجب لبس رياضي وحذاء رياضي. السؤال الثاني بيقول votre copain vous demande pourquoi vous allez au gymnase. يعني رفيقك بيسألك لماذا تذهب إلى صالة الجيم. qu'est-ce que vous dites؟ انت بتقول ايه؟ بتقول j'ai un grand match de basket. انا عندي ماتش باسكت كبير عشان كده رايح صالة الألعاب. طب الأسئلة أو الإجابات التانية تنفع؟ تعال نشوف. On va aller au gymnase après l'école. سوف نذهب إلى الجيمناس بعد المدرسة. ده مش سبب. طب ده نوتخ كارتيه il y a un gymnase. أنا مش بسألك ماذا يوجد في الحي السكني بتاعك. Je n'ai pas le temps d'aller au gymnase. ما عنديش وقت للذهاب إلى صالة الألعاب. كل دول إجابات ما تنفعش. الإجابة الصحيحة هي j'ai un grand match de basket. عندي ماتش باسكت مهم علشان كده رايح الجيمناس. السؤال الثالث l'entraîneur donne un ordre au joueur. المدرب بيعطي أمر للاعب. qu'est-ce qu'il dit؟ بيقول له ايه؟ بيقول له باس فيت لو بالون. باصي الكورة بسرعة. السؤال الرابع بيقول لك vous parlez du rugby. انت بتتكلم عن الرugby. qu'est-ce que vous dites؟ بتقول ايه عن هذه الرياضة؟ بتقول ce sport se joue à la main et au pied. هذه الرياضة تلعب باليد وبالقدم. السؤال الخامس Vous annoncez votre projet de vacances. يعني انت بتعلن عن مشروعك في الاجازة، يعني اهدافك في الاجازة. qu'est-ce que vous dites؟ انت بتقول ايه؟ بتقول je vais participer à une compétition sportive. سوف اشارك في منافسة رياضية. طيب ينفع الإجابة الرابعة اللي هي je vais mettre le bureau sur la fenêtre. يعني سوف أضع المكتب تحت الشباك. هي أيوة حاجة في المستقبل ولسه هتحصل، ولكن يعني مش هدف تعمله في الأجازة إن أنت تحط المكتب تحت الشباك. دي حاجة هايفة جدا يعني. إنما الهدف اللي هو حاجة زي الإجابة التانية. السؤال السادس Vous demandez à votre ami de vous donner sa raquette. يعني أنت بتطلب من صديقك إنه يعطي لك المضرب بتاعه. qu'est-ce que vous dites؟ ماذا أنت تقول؟ هتقول له سلفني اللي هي tu peux me prêter ta raquette. يعني هل تستطيع تسليفي الراكت؟ ممكن تسلفني الراكت بتاعك. السؤال السابع Vous parlez du باسكت بول à votre copain. يعني انت بتتكلم عن الباسكت بول لرفيقك. qu'est-ce que vous dites؟ هتقول له ايه؟ هتقول له ce sport se joue à la main et avec un panier. يعني هذه الرياضة تلعب باليد وبسلة. أخدت بالك من حاجة؟ اليد اللي هي عضو من أعضاء جسم الإنسان تأخذ حرف جر أما الأداة الرياضية اللي هي زي السلة تأخذ حرف الجر avec. السؤال الثامن Vous indiquez la position d'un coureur dans un course. يعني أنت بتوضح موقع لاعب الجري أو متسابق الجري. الكورeur اللي هو العداء أو متسابق الجري dans une course في سباق. qu'est-ce que vous dites؟ ماذا تقول؟ هتقول إنه هو il est le 10e. هو العاشر. طيب المجموعة الثانية من الأسئلة Votre ami vous demande de qui on a besoin pour apprendre le ski. qu'est-ce que vous dites؟ واحدة واحدة بقى معايا السؤال ده اللي هو بيقول لك ايه؟ votre ami صديقك بيسألك de qui. احنا دايما متعودين نقول de quoi يعني عن ماذا نحتاج. محتاجين ايه عشان نلعب مثلا رياضة السكي؟ محتاجين ايه علشان نلعب رياضة تسلق الجبال؟ محتاجين ايه عشان نلعب اي رياضة؟ المرة دي محتاجين مين؟ كي يعني من. كي يعني من. محتاجين مين علشان نتعلم السكي. qu'est-ce que vous dites؟ هتقول ايه؟ هتقول on a besoin d'un moniteur. احنا
يبقى بنقول الإجابة on a besoin d'un moniteur. احنا محتاجين مدرب. وهنا نتكلم بقى عن كلمة مونيتور وعن entraîneur. المونيتور يا شباب هو المدرب اللي بيلعب معاك اللعبة شخصيا بنفسه، يعني بيأدي أمامك حركات اللعبة قدامك عشان تتعلم منه. يعني مثلا اللي بيتسلق الجبال محتاج المدرب يتسلق معاه، اللي بيتعلم سباحة برضه محتاج المدرب ينزل معاه حمام السباحة ويعلمه. على عكس بقى مثلا كرة القدم، المدرب مش لازم ينزل الملعب، المدرب بيديلك تعليمات من بعيد من خارج الملعب وانت بتتعلم من خلال التعليمات. السؤال الثاني، votre ami vous demande ce qu'il y a dans votre sac de sport. صديقك بيسألك ce qu'il y a، ما الموجود في شنطة الرياضة بتاعتك. qu'est-ce que vous dites، ماذا تقول. تقول il y a un maillot et une serviette. يوجد زي رياضي ومنشفة أو فوطة. السؤال الثالث، votre ami vous demande ce que vous portez quand vous faites du sport. صديقك بيسألك ما الذي ترتديه. porter يعني ترتدي عندما تمارس الرياضة. qu'est-ce que vous dites، ماذا تقول. تقول je mets un survêtement، أنا أرتدي ترينج. السؤال الرابع، votre ami vous demande vos goûts sportifs. صديقك بيسألك عن ميولك الرياضية. goûts sportifs ميولك الرياضية. qu'est-ce que il dit، ماذا هو يقول. هيقول qu'est-ce que tu aimes faire comme sport، ماذا تحب أن تمارس كرياضة. السؤال الخامس، votre ami s'informe de la nature de la natation. السؤال الخامس، votre ami s'informe de la tenue de la natation، يعني صديقك بيستعلم عن الزي الرياضي بتاع السباحة. qu'est-ce que vous dites، ماذا تقول. تقول la natation se pratique avec un maillot de bain، السباحة بتمارس بمايو سباحة. السؤال السادس في صفحة 77، l'entraîneur adresse des ordres aux joueurs. qu'est-ce que il dit، المدرب بيوجه أوامر للاعبين. ماذا يقول. يقول respectez la stratégie du jeu، احترموا خطة اللعب أو استراتيجية اللعب، محدش يلعب بمزاجه يعني. السؤال السابع، vous vous informez des horaires de l'entraînement. qu'est-ce que vous dites، أنت بتستعلم عن مواعيد التدريب. ماذا تقول. تقول quels sont les horaires de l'entraînement، ما هي مواعيد التمرين. السؤال الثامن، vous identifiez un objet، أنت بتحدد هوية شيء. qu'est-ce que vous dites، ماذا تقول. تقول ce sont des skis، إنهم زلاجات. الزلاجات دي اللي هي إيه، هي الحاجة المعدن اللي اللاعب بيلبسها في رجله علشان يتزحلق على التلج في الجبال. السؤال أو المجموعة الثالثة بيقول لك pour inciter vos copains à faire du sport، علشان تحث رفقائك على لعب الرياضة. qu'est-ce que vous dites، ماذا تقول. تقول le sport c'est utile pour la santé، الرياضة مفيدة للصحة. السؤال الثاني، votre ami s'informe sur votre entraînement، صديقك بيستعلم عن التمرين بتاعك. qu'est-ce que vous dites، ماذا تقول. تقول l'entraînement est de 8 à 11 heures، يعني التمرين من 8 ل 11، من الساعة 8 للساعة 11. طب تعالى نعيد السؤال تاني عشان نفهمه اكتر. بيقول لك votre ami s'informe sur votre entraînement، صديقك بيستعلم عن التمرين بتاعك. ما قالكش بيستعلم عن المواعيد، ما قالكش بيستعلم على المكان ولا الساعة ولا اي حاجة، بيستعلم كده وخلاص. ماذا انت تقول. يبقى احنا لازم ندور في الجملة على شيء فيه استعلام، ان انا بقول له معلومة. يعني مثلا لما بقول il faut t'entraîner sérieusement، يعني يجب انك تتمرن بجد، دي مش استعلام. طب شوف الإجابة الثالثة، préparez-vous l'entraînement va commencer، يعني استعد التمرين سوف يبدأ، برضو ده مش استعلام على حاجة. السؤال الإجابة الرابعة tu dois aller à l'entraînement à l'heure، يجب انك تحضر او تذهب الى التمرين في الميعاد، برضو مش ده المطلوب. المطلوب انك بتقول له معلومة عن التمرين بتاعك، فالمعلومة هي ان التمرين بيكون من 8 ل 11. تمام يا شباب. السؤال الثالث pour exprimer votre possession de quelque chose qu'est-ce que vous dites، يعني علشان تعبر عن ملكيتك لشيء ما، ماذا تقول. تقول ces raquettes sont à moi، هذه المضارب تكون لي.
السؤال الرابع votre ami vous demande صديقك بيسألك ce qu'il apporte ما الذي هو يحضره. خلي بالك يعني صديقك بيسألك أجيب إيه معايا وأنا جاي علشان pour faire du kitesurf علشان أتزحلق على الماء. qu'est-ce que vous dites ماذا تقول. أنت هتقول له بقى إيه une planche البلانش اللي هو لوح التزحلق. السؤال الخامس pour parler du ski علشان تتحدث عن التزحلق qu'est-ce que vous dites ماذا تقول. تقول ce sport se pratique sur la neige هذه الرياضة تمارس على الثلج. السؤال السادس votre copain s'informe sur le nombre de joueurs de l'équipe du football صديقك بيستعلم عن عدد لاعبين فريق كرة القدم. qu'est-ce que vous dites ماذا أنت تقول. تقول c'est une équipe de 11 joueurs إنه فريق من 11 لاعب. السؤال السابع votre ami vous demande où on peut faire du patinage أين نستطيع أن نمارس الباتيناج. الباتيناج برضو يعني تزحلق. qu'est-ce que vous dites ماذا تقول. تقول ce sport se pratique sur la patinoire هذه الرياضة تمارس في الباتينوار على يعني صالة التزحلق أو في صالة التزحلق. طيب تعال نشوف السؤال أو الاختيار بي اللي هو ce sport se pratique à la montagne هذه الرياضة تمارس في الجبل. خلي بالك من حاجة السكي اللي احنا كنا اتكلمنا عنه من شوية اللي هو ده السكي التزحلق ده بيمارس على التلج اللي في الجبل. اما الباتيناج فبيمارس فين في صالة التزحلق اللي هي الباتينوار. تمام يا جماعة. السؤال الثامن بيقول لك vous parlez du sport préféré de votre père انت بتتكلم عن الرياضة المفضلة لوالدك. qu'est-ce que vous dites ماذا تقول. تقول il préfère la marche هو بيفضل المشي. بالنسبة لأسئلة الامتحانات الرسمية ودليل التقويم السؤال الأول بيقول لك vous donnez un conseil à un ami pour être en bonne forme انت بتعطي نصيحة لصديق علشان يكون في الفورمة لائق بدنيا. qu'est-ce que vous dites ماذا تقول. تقول il faut pratiquer le sport يجب انك تمارس الرياضة. طب نشوف الإجابة الأولى كده بيقول لك il faut aller à la patinoire لازم انك تذهب إلى صالة التزحلق علشان تكون في الفورمة. مش لازم انك تروح صالة التزحلق ده اللي بيروح صالة التزحلق بيكون رياضي جاهز وبيعرف يتزحلق كمان. انت بتقول لصديقك فوائد الرياضة انك لازم تلعب رياضة علشان تبقى لائق بدنيا. يبقى الذهاب الى الباتينوار مش هيخلينا لائقين بدنيا ده احنا بنروح هناك واحنا رياضيين اصلا. طيب السؤال الثاني il y a un incendie dans votre quartier. incendie يعني حريق يوجد حريق في الحي السكني بتاعك. qu'est-ce que vous dites ماذا تقول. تقول appelez vite le pompier اتصلوا بسرعة بالمطافي. pompier يعني رجال الإطفاء أو المطافي. السؤال الثالث un ami vous demande ce qu'il faut pour faire du tennis. صديق بيسألك ما الذي يجب لكي نمارس التنس. qu'est-ce que vous dites ماذا تقول. تقول deux raquettes et une balle مضربين وكرة. السؤال الرابع vous encouragez votre frère à faire du sport. qu'est-ce que vous dites انت بتشجع صديق اخوك علشان يمارس الرياضة. ماذا تقول. تقول c'est super هذا رائع. السؤال الاخير معانا l'entraîneur donne un conseil aux joueurs. المدرب ده سؤال لطلبة الازهر وعشان كده في 3 اختيارات بس. بيقول لك l'entraîneur donne un conseil aux joueurs المدرب بيعطي نصيحة للاعبين. الدي هو بيقول ايه بيقول لهم entraînez-vous bien تمرنوا جيدا. وكده نكون خلصنا تدريبات مواقف الدرس الثاني. تحياتي لكم يا شباب واشوفكم في الفيديو القادم. au revoir.